الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والطيبين والطاهرين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل على سيدنا محمد على خير البرية صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم ارزقنا رزقا حلالا اللهم ارزقنا رزقا طيبا اللهم ارزقنا رزقا واسعا اللهم ارزقنا رزقا مباركا اللهم ارزقنا رزقا كثيرا رزقا كثيرا كثيرا يا رب العالمين يا ناصر يا نصير يا معين يا الله يا ناصر